حلو ان انت اكتشفت ان هو نوع التعلق بتاعه المتجنب اللي هو الافويدنت اتاشمنت ستايل، واللي مش عارفه ده النوع من الناس اللي بيخاف شويه انه يخش في علاقات او في التزامات. بس مهم هنا انت تبقى عارفه ان انت سبتيه مش عشان هو افويدنت اتاشمنت ستايل او كده، لا انت سبتيه عشان انت ما كنتيش راضيه عن شكل العلاقه ده بغض النظر تفسيرها كان ايه. فدي حاجه مهمه. فكره انه بقى لو اتغير ورجع لك، طيب حلو جدا انه هو لو اتغير ورجع ساعتها نقيم ونشوف فعلا ايه اللي اتغير ونقيم الموضوع، واهلا وسهلا. لو انت كنت لسه متاحه وهو فعلا اتغير نقيم الموضوع من اول وجديد. هل كان دورك تغيريه؟ لا، ما كنتيش هتعرفي اصلا تغيريه، لانه اللي يقدر يغيره متخصص، حد يساعده فعلا، يساعده انه فعلا يغير، انها حاجه مش سهله. فانت كان ممكن اقصى دورك ان النهارده لو انت عارفه تنصحيه مثلا يروح لحد، لكن انت نفسك تقدري تغيريه ما كنتش هتعرفي. وبغض النظر هو ده اسمه avoidant attachment style او متجنب او ايا كان، الفكره ان راضي عن العلاقه دي ومرتاح فيها ولا مش مرتاح فيها. فلو اتغير اهلا وسهلا نقيم، ما اتغير